السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، ازيكم وعاملين ايه؟ النهارده هننضف الغسالة الاوتوماتيك مع بعض. هنتعلم ازاي ننضف الغسالة بمادتين عندك في البيت. هتقدري انك انتي تنضفي الغسالة كويس جدا. الغسالات الاوتوماتيك يا جماعة كل فترة كده لازم بيتعمل تنظيف ليها بمادتين معينين. هيخلولك الحلة بتاعتها زي الفل. الغسيل بتاعك لو بيطلع مش نظيف، ريحته مش حلوة، هيبقى زي الفل معاكي. وطبعا الطريقة دي لازم تتعمل يا جماعة عشان نحافظ على الغسالة الاوتوماتيك بتاعتنا ونحافظ على الحله بتاعه الغسالة الاوتوماتيك وتكون بتلمع معانا وحلوه جدا. هنسمي بسم الله ونبتدي الفيديو على طول. الغسالة الاوتوماتيك طبعا اي نوع غسالة عندكم. خلاص، اول حاجه بنبدا فيها، في عندي هنا في المكان ده فلتر. خلاص يا جماعه، انا عاوزه اوريه لكم. بيتفتح كده. طبعا انا كنت منضفاه من فتره فمش هفتحه تاني لان هو جامد شويه. فبتفتحيه كده، بتلفيه وبتطلعيه. طبعا الفلتر ده اساس لازم نظافه الغساله. اول ما بتطلعيه طبعا بتحطي طبق تحتيه بينزل ميه، بتلاقي بقى فيه اتربه وبتلاقي فيه حاجات مش كويسه. تغسليه على طول وتطلعيه تحت الحنفيه، تدعكيه كده بسلكه وصابون كويس جدا كده ان يبقى معاكي زي الفل، وترجعي تركبيه تاني وتروحي ايه يعني حكماه قوي كده عشان ما يسربش ميه، وتروحي قافله كده. دي اول خطوه هتتعمل في الغساله الاوتوماتيك لان دي اهم خطوه فيهم. الفلتر ده هو اللي بيتحكم بيخلي الغساله نظيفه او مش نظيفه. تاني حاجه، نفتح الحله كده بتاعتنا. طبعا انا بنضفها بشكل دائم زي ما انتم شايفين كده، بحافظ على الغساله بتاعتي. في عندي مادتين هنستعملهم تنظيف الغساله. ايه هم يا جماعه؟ الخل الابيض طبعا متوفر في كل بيت، وتاني مادة معانا معلقة كبيرة من بيكربونات الصوديوم. المادتين دول يا جماعة لما بيتخلطوا مع بعض في الغسالة بيخلوا الغسالة من جوه، بيشيلوا اي حاجة في الغسالة، بيخلوك الحلة بتاعة الغسالة زي الفل. لازم الدورة بتاعة الغسالة دي تتعمل على السخن، يعني على الغلي، يعني على درجة 90. اكتر درجة عندك بتغلي تخلي المية سخنة جدا. مهم جدا الموضوع ده. هنعمل ايه؟ بس في حاجة قبل ما اقول لكم المقدار بتاع الخل والبيكربونات. لو انت جبتي غسالة وبقالك سنين عندك وما كنتش تعرفي ازاي بتتنضف، اول ما هتبدأي تنظفها هتحطي ازازة الخل كاملة. خلاص، ازازه الخل كامله، ما تتخضيش، ما تخافيش، هتقولي لا ايه ده كل ده خل. طبعا ما انت بقالك سنين بتستعمليها ومش بتنضفيها ولا بتعملي لها على طول يعني الموضوع ده، فطبعا هتلاقي فيها ترسبات وحاجات مش حلوه خالص. اول مره هتنضفي الغساله يا جماعه وكنت اول مره تعرفي الموضوع ده، استعملي ازازه الخل كامله. لكن لو انتي معتاده على تنظيف غسالتك، هيبقى المرتين في الشهر الموضوع ده تعمليه، هيحافظ لك على الغساله كويس جدا. بنعمل ايه؟ بنجيب كده، نفتح الدرج بتاعنا، بنحط ايه حوالي نص او ربع الازازه بتاعه الخل. لو انتي مستمره في الموضوع ده، نص ربع براحتك جدا اهو. وهتحطي معلقه البيكربونات بس مش في الدرج، هنحطها هنا يا جماعه في الحله اهو. ما تخافوش، ما تتخضوش. بس انا عاوزه اوريكم قبل لما نشغل الغساله بالبيكربونات والخل، عاوزه اوريكم الحله من جوه شكلها عامل ازاي. لما تعملي لها الموضوع ده بشكل دائم بيحافظ جدا على الغساله وبيخليها بتلمع. شايفين الحله ما شاء الله عامله ازاي؟ بتلمع وجميله جدا. والموضوع ده تعمليه مره ولا مرتين في الشهر هيفرق معاكي جدا. هيحافظ لك اولا على الحله بتاعه الغساله، ويخلي لك الغسيل بتاعك زي الفل، ما فيهوش اي روايح ولا اي حاجه خالص. الابيض هيبقى معاكي زي الفل. وخلاص على كده شايفين. وبعد كده هنبدا ان احنا بقى نقفل الباب بتاع الغساله ونشغل الغساله بتاعتنا على اعلى درجه زي ما قلت لكم في الغليان، وتبداي ان انت تظبطي التايمر بتاعك وتاخد دوره كامله بالملح باسفه بالخل والبيكربونات، وتسيبيها وبعد كده بقى تشوفيها من جوه وتدعي لي، هتبقى جميله جدا معاكي وهتحافظ لك كمان على غسالتك. اتمنى تكون حلقتي النهارده استفدتوا منها وكانت خفيفه. ما تنسوناش في لايك وشير ودعوه حلوه، وكمان تشتركوا في قناتي على اليوتيوب عشان يوصل لكم كل جديد من حلقاتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته في حلقه جديده.